أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تنكروا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما لكم من دون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل
صدق